هكذا كنكون وصلنا ليكزامبل 30. ليكزامبل 30 قبل ما نهضروا عليه الله يخليكم نحاولوا نهضروا دابا على اش. هضرنا على البريميتيف ديال الكوس، البريميتيف ديال السينوس، هضرنا على البريميتيف ديال 1 بلس طونجونت كاري و 1 سور كوس كاري، هضرنا على الديريفي ديال الطونجونت، ما هضرناش على الديريفي ديال السين والكوس. بطبيعه الحال هادشي راه كنعرفوه في البروميير باك، مي هذا راه رابيل. الا شي واحد فينا بغى الديريفي ديال اش ديال سينوس ا اكس مالها بلس بي، شنو كنديروا؟ اول حاجه كندير كنخرج كوفيسيون دو اكس اللي هو ا. دابا نفرقوا ما بين البريميتيف والديريفي. فاش كنبغيو البريميتيف كناخذوا 1 سور ا، ملي كنبغيو الديريفي كنخرجوا ا. دونك وهكذا كتولي ا ها هي خرجات، ها هي سينوس. سير السيركل الديريفي ديال سين هو الكوس، دونك هكذا كتولي عندي كوسينوس، وكنخلي داكشي اللي وسط السين اللي هو ا اكس بلس بي. بهذا الشكل كنكونوا درنا الديريفي ديال السينوس. الا بغى شي واحد فينا ثاني يدير الديريفي ديال اش ديال كوسينوس ا اكس مالها بلس بي، شنو كنقولوا ليه؟ كنمشيو كنديروا هنايا الله يخليكم بريم، كتخرج الكوفيسيون دو اكس اللي هو ا. عاد نسولوا على الكوس. ملي كنهضر على الكوس هذه كوس، ملي كنقول الديريفي ديال الكوس هو موان سين، هكذا كتولي عندي الموان، وبالنسبه لينا هنا غتولي سينوس ديال اش ديال ا اكس مالها بلس بي. دونك ردوا البال، ديريفي ديال السين البريميتيف ديال السينوس، ديريفي ديال الكوس البريميتيف ديال الكوس، ديريفي ديال الطونجونت البريميتيف ديال 1 بلس طونجونت كاري و 1 سور كوس كاري، وحنا غاديين نبقاو لهيه. هنا غادي نبداو، ردوا البال، غاسين بويسونس ني غاسين ني بويسونس، جذر قوه لا جذر لا قوه. ما عنديش غاسين ما عنديش بويسونس، مي غيبقى الشك دائما فاش في اي بريم سور او. اي بريم سور اي هي الان لا فالور ابسولي دو اي بلس كونستانت، هكذا مزيان. بالنسبه لينا هنا الا فكرنا ان هذه اي خاص الديريفي ديالها يكون الفوق، نمشيو هنا الديريفي ديال اش ديال 1 بلس 3 كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس. مزيان. الا بغى شي واحد فينا انه يدير الديريفي، شنو كنقولوا ليه؟ الديريفي ديال 1 هو 0 3 كوسينوس 2 اكس، 3 كتخرج ها هي وغيبقى كوسينوس 2 اكس. كوس 2 اكس كنخرج 2 هي الاولى ها هي، وعاد نسول على الكوس. الديريفي ديال الكوس هو موان سين، هكذا كتولي لو سين موان هنا، وبالنسبه لينا هنا كنخليو السينوس وكتولي 2 اكس. بهذا الشكل كتولي عندي هي موان 6 سينوس ديال اش ديال 2 اكس. هذه ديريفي نخلي قدامي باش نبني عليه. الديريفي ديال التحتانيه هي اش؟ هي موان 6 سينوس 2 اكس. هنا مشكل خاصني موان 6، غنضرب في موان 6 ونقسم على موان 6. شحال غتولي دابا هنا؟ غادي ندير الانتغرال من 0 حتى لاش ديال بي دومي، هذه هي الاولى. عاد من بعد هنا غتولي عندي شحال؟ هي موان 6 فوا سينوس ديال اش ديال 2 اكس سور اش سور 1 بلس غناخدو 3 كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس. شنو درنا دابا هنا؟ درنا فوا موان 6، غادي نديفيزيو بار موان 6 وهكذا مزيان. غادي تولي عندي الموان تقدر تطلع الفوق وغتولي موان 1 سور 6، هكذا مزيان. هذا ايكال هذا، دونك الديريفي ديال التحتانيه راه هي هذه اللي الفوق. شنو غادي نقدر ندير؟ غندير ايكال، غنخليو موان 1 سور 6 الانتغرال من 0 حتى لاش حتى بي دومي، وغتولي عندي هي 1 بلس غادي نديرو 3 كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس، غادي نديرو بريم هذه الاولى، غادي نديرو سور sur h sur 1 plus 3 كناخدو كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس. بطبيعه الحال هنايا شنو عندي 2 اكس. اش ولات دابا؟ سو فورم دو اي بريم سور يو اللي هي الان لا فالور ابسولي دو يو، غتولي عندي هي موان 1 سور 6 ها هي، غنديرو ديكروشي وغتولي الان لا فالور ابسولي ديال اش ديال 1 بلس 3 كنقولو كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس مناش من 0 حتى لاش حتى بي دومي. كندير ايكال، نبداو دابا الكالكول ديالنا. الا بغيتي هاد موان 1 سور 6 ندخلوها لداخل ندخلوها الا بغيتو، ندخلوها ولا ندخلوها يلا. غتولي هي موان 1 سور 6 فاش فوا الان لا فالور ابسولي ديال اش ديال 1 بلس غناخدو 3 كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس. مزيان. من 0 حتى لاش حتى بي دومي. نبداو الكالكول ديالنا. غتولي هي موان 1 سور 6 فوا الان لا فالور ابسولي ديال 1 بلس غناخدو 3 فوا كوسينوس ديال اش ديال 2 فوا بي دومي موان مع الموان غتولي بلس وغتبقى ليا 1 سور 6 فوا الان لا فالور ابسولي ديال اش ديال 1 بلس 3 فوا كوسينوس ديال اش ديال 2 فوا 0. مزيان. دابا نبداو الكالكول ديالنا. ردوا البال، الا مشيت ليا دابا هنا 2 مع 2 غتبقى بي، ولا حسبتي الله يخليك كوس بي غتعطيني شحال؟ هي موان 1. هذه الاولى.
2 fois 0 0 كوز 0 غتعطيني شحال هي 1 مزيان. دابا مشات الا مشينا الله يخليكم غادي نمشيو دابا هنا غادي نديرو ايكال كتولي موان 1 سور 6 ها هي الالان. الا كانت موان 1 فوا 3 هي موان 3 و 1 موان 3 هي موان 2 لا فالور ابسولي ديال موان 2 راه هي الان دو 2 بلس غتولي عندي 1 سور 6 الالان 1 fois 3 هي 3 plus 1 4 la valeur absolue de 4 c'est 4 وغتولي عندي ln de 4 دونك سا مارش. دابا في هاد لوكا هادي شنو نقدر ندير؟ نقدروا نفاكتوريزيو باش ب 1 سور 6 الا ولات 1 سور 6 غادي تولي عندي شحال دابا هنا غتولي هي موان ln de 2 غتولي بلس ln de 4 وهذه الله يخليكم راه هي شحال هي 1 سور 6 ها هي فاكتور وغتولي عندي ln de 4 ln de 4 مالها moins ln de 2 اللي هي ln de a sur b ln de a moins ln de b هي ln de a sur b غتولي عندي هي 1 sur 6 غتولي ln ديالاش ديال 4 sur 2 كتولي عندي شحال هي غتولي عندي هي 1 sur 6 ها هي وغتولي عندي ln ديالاش ديال 2 دونك دابا مزيان هكذا راه الامور مزيان. وبهذا الشكل كنكونوا حسبنا الانتغرال ديالاش اي 30. ندوزو دابا هنايا الاي 31 الا مشينا غادي ناخدو هنايا اي 31 اي 31 الانتغرال اي 31 شنو فيه من 0 تالاش حتى البي سور 4 هنا عندنا طونجونت ديالاش ديال اكس طونجونت اكس دي اكس. الا بغى شي واحد فينا انه يحسب هذا الانتغرال هذا اشنو غادي ندير؟ غادي نمشيو غادي ناخدو الانتغرال من 0 تالاش حتى البي سور 4 عندي طونجونت اللي هي شناهي هي سينوس ديالاش ديال اكس سور كوسينوس ديالاش ديال اكس دي اكس هذه من جي ايكال. هنا الله يخليكم غنبقاو في اي بريم سور اي على اساس ان اي راه هي الكوس والديريفي ديال الكوس نشوفوا واش كاين الفوق ولا لا. قلنا الديريفي ديال الكوس الا قلنا كوس الديريفي ديالها شنو هو موان سين دونك الديريفي ديال الكوس موان سين دونك سا مارش غنديروا الانتغرال من 0 تالاش حتى البي سور 4 مزيان. الديريفي ديال الكوس هو موان سين ها هي سينوس دونك هكذا كتولي عندي موان سينوس دو اكس. الديريفي ديال الكوس هو الموا دونك دابا بالنسبه لك انت عندك الحق تضرب في الموا وتخرج الموا مزيان سينو انك تقلب لي بون الا محتاج غادي تولي عندي شحال دابا هنا بي سور 4 وهنا غتولي 0 هنا موان سين هكذا كتولي عندي كوسينوس دو اكس وغناخدو دي اكس. مشينا غادي نديرو هنا الانتغرال مناش من بي سور 4 تالاش حتى 0 وغتولي عندي هي كوسينوس دو اكس مالها بريم كتولي عندي سور وغادا تولي عندي هنا هي كوسينوس اكس وغناخدو دي اكس. مشينا غادي ناخدو هنايا ديكروشي غتولي عندي الالان ديالاش لا فالور ابسولي دو كوس مناش من بي سور 4 تالاش حتى 0 نديرو الرومبلاسمون غتولي عندي الالان لا فالور ابسولي ديالاش ديال كوسينوس 0 موان الان لا فالور ابسولي ديالاش ديال كوسينوس ديالاش ديال بي سور 4. دونك دابا كيبدا الكالكول اشنو كوسينوس 0 الا حسبناه غيعطيني 1 ولا درنا كوسينوس بي سور 2 غتعطيني لا راسين دو 2 سور 2 دونك نشوفوا الامور كي دايره. مشينا غادا تولي عندي هنايا كوسينوس 0 هي 1 لا فالور ابسولي دو 1 سي 1 و الان دو 1 راه 0 هذاك ونكتبوا الان دو 1 ابخي عاد نشوفوا شنو غنديروا الان دو 1 موان راسين دو 2 سور 2 هذه راه هي الان لا فالور ابسولي ديال راسين دو 2 سور 2 راه هي راسين دو 2 مالها سور 2 مزيان دونك هكذا مزيان هذه راها 0 بالنسبه لهنا نورمالمون راه هي موان الان لا راسين ديالاش ديال 2 سور 2 دونك دابا هكذا راه سالينا ولكن غير بعض المرات بارفو دابا كيجي عندك الاستاذ كيقول لك مونطري كو هاد الانتغرال اللي هو اي 31 ايكال ممكن انك هاد دو هادي اللي كاينه هنا واش ماشي هي لا راسين دو 2 او كاري نقدر نسامبليفي الغاسين مع الغاسين شحال غتولي موان الان ديالاش ديال 1 سور الغاسين دو 2 هذه وقيله هي شحال هي الان ديالاش ديال 1 سور ا اللي هي شحال هي موان الان دو ا. دونك الا قلنا الان ديال 1 سور لا راسين دو 2 هي موان لا راسين دو 2 مع الموا غتولي بلس وغتولي عندي هي الان ديالاش ديال راسين دو 2 وهذه راه وقيله هي 1 دومي الان دو 2. بطبيعه الحال نتوما الا وصلتوا غير لهنا راه الا درتو موان الان راسين دو 2 سور 2 راه مزيانه غير او كاو انهم قالوا لك مونطري
وبهذا الشكل كنكونوا حسبنا دابا كنكونوا وصلنا الله يخليكم بلاش ليكزامبل 32. ليكزامبل 32 غتشوفوا الله يخليكم بلي عندنا طونجونت كاري، البريميتيف ديال طونجونت كاري ما عرفتش، ملي كنجي نشوف الكور كنلقى الديريفي ديال طونجونت هو 1 بلس طونجونت كاري، مي البريميتيف ديال طونجونت كاري ما كنعرفهاش. ولكن ها نتوما ردوا البال، حاجه وحده اللي غنقول لكم، ما كتشوفوش بلي هنا كاينه 1 بلس طونجونت كاري؟ مزيان، كاينه طونجونت كاري خاصني خاصك تقدر تزيد وتنقص دونك بالنسبه لك انت المشكله محلول من ديبار. علاش؟ لانتيغرال من 0 حتى لاش بي سور 4 ديالاش عندي الحق نقول 1 بلس غادي ناخذ هنا طونجونت او كاري مالها 2 اكس، هنا غادي نديرو موان 1 وغناخذ 2 اكس غندير ايكال البريميتيف ديال 1 بلس طونجونت كاري، البريميتيف ديالها شحال؟ هي طونجونت 2 اكس، شحال غتولي؟ غنديرو ديكروشي وغتبقى عندي هنايا طونجونت ديال اكس موان البريميتيف ديالها شحال؟ هي اكس، مناش من 0 حتى لاش بي سور 4. دابا غيبدا الكالكول، الا مشينا غادي تولي هنايا طونجونت، غادي تولي عندي طونجونت ديالاش ديال بي سور 4، هذا من جي كتولي عندي موان وغناخذو هنايا بي سور 4 موان، نديرو لي بارونتيز غتولي عندي هنا هي طونجونت ديالاش ديال 0 موان 0، دونك سا مارش. مشينا فاش مشيت الله يخليك لطونجونت بي سور 4 عرفتها بلي هي وطونجونت 0 عرفتها بلي هي 0، دونك صافي ساليت. علاش؟ طونجونت بي سور 4 هي دونك هكذا كتولي عندي هي موان غادي ناخذو هنايا بي سور 4، هنا 0 موان 0 راه 0، دونك هكذا راه سالينا. نشوفوا دابا الله يخليكم ليكزامبل 33. ملي كناخذو 33 شنو عندي؟ عندي لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي سور 4، عندي هنايا طونجونت على بيسونس 5 اكس بلس كتولي عندي هنايا طونجونت على بيسونس 3 2 اكس، كناخذو هنايا 2 اكس ايكال. الا شي واحد فينا هنا بغى يخدم شنو غادي يدير؟ اول حاجه شحال من واحد كتبان لي طونجونت على بيسونس 5 كيتخلع 3 كيتخلع، كنقول لك لا ما كاينلاش. واش البويسونس ديالنا هنا ين فوا كيفون البويسونس ديال طونجونت كيولي في 2 3 4 5 6 كنعرف راسي بلي هذه باش غنخدم. دونك دابا نتفاهموا، قلنا غنخدموا بهذه، يعني خصها تبان لي 1 بلس طونجونت كاري. كيفاش غتبان لي 1 بلس طونجونت كاري؟ ما فهمتش. نقدر ندير واقيلا الا رديتو البال نقدر ندير فاكتوريزاسيون، نعمل زعما غادي نمشيو نديرو لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي سور 4 ونحاول. الا درت فاكتوريزاسيون باش غنفاكتوريزي، هانتوما ردوا البال فاكتوريزاسيون مال فين كنديروها هنا غنديروها لهيه. باش غنفاكتوريزي طونجونت على بيسونس 3 طونجونت على بيسونس 3 2 اكس، وغادي نمشيو هنا وغادي نديرو 2 اكس. الا درت فاكتوريزاسيون بطونجونت اوكوب اشنو غادي تلقى؟ طونجونت على بيسونس 3 اللي هي طونجونت اوكوب طونجونت اس 3. الا درت فاكتوريزاسيون بطونجونت اوكوب غتبقى لي هنا طونجونت كاري، اش قلنا؟ غتبقى طونجونت مالها او كاري 2 اكس. مزيان. الا درت فاكتوريزاسيون بطونجونت اوكوب غتبقى لي شحال؟ هي بلس 1. دابا حبس هاد 3 هادي اللي هنا واش ما تقدرش عافاك تكتبها بهذا الشكل؟ دونك صا مارش. دابا نردوا البال هنا وقيله هذه راه هي اي بريم فوا اي على بيسونس ار، على اساس ان ار هي 3 و اي راه هي طونجونت. شكون اللي فكرني بالديريفي ديال طونجونت؟ قلت ديريفي ديال اي ديريفي ديال طونجونت، ها هو طونجونت الديريفي ديالو هو هذا. دونك فعلا الديريفي ديال طونجونت هو طونجونت كاري بلس 1. قلت لك راها سهله ما صعيباش. دونك لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي، هنا سمحوا لي راه بي سور 4، هنا غادا تولي عندي هنا هي بي سور 4 غادا تولي عندي شحال؟ هي طونجونت ديالاش 2 اكس مالها بريم فوا طونجونت 2 اكس مالها اوكوب. مزيان. وغادي ناخذ هنا دي اكس. دابا ناخذ البريميتيف. البريميتيف ديال هذه شحال غتكون هي طونجونت 2 اكس مالها على بيسونس 4 غتولي عندي هنايا شحال؟ هي سور 4 مناش من 0 حتى لاش حتى بي سور 4. دابا نديرو الغومبلاسمون شحال غتولي؟ كتولي عندي هي طونجونت ديالاش ديال بي سور 4 على بيسونس 4 كنديرو سور اش سور 4 موان كتولي عندي هنا هي طونجونت ديالاش 0 على بيسونس 4 كنديرو هنايا سور 4 طونجونت بي سور 4. الا حاولنا نحسبوها بطبيعه الحال عرفناها باللي شحال هذه راه هي 1. الا قلنا طونجونت 0 شحال كتعطي؟ 0. دونك ساليت. علاش؟ فاش كنجيو هنا طونجونت بي سور 4 هي 1 و 1 على بيسونس 4 راه هي 1، هكذا كتولي 1 سور 4 موان طونجونت 0 على بيسونس 4 0 سور 4 غتعطيني شحال؟ هي 0، هكذا في الاخر كتعطيني شحال؟ هي 1 سور 4. دونك سا مارش.